نردوش. خينا تونس وقفنا نقف الرقاب. مش قالوا لكم؟ كيفاش قالوا لكم؟ 20 20 سنة. دينار ديما راهو تعرف. نعم ماني ديما. عادي هو اجتماع في كل اجتماع يعطيكم 20 دينار بتاع النهضة. تاخذ قد ما تحب غيرنا في الرقاب غادي. قالوا كيش نعطيك 20 دينار. 20 دينار تكفيلك تدوب ولا تجيب ليش؟ تجيب ليش؟ يعطوا العباد الكل. مال جماعة الرقاب الكل يمشي الكل يوصل. كل اجتماع تحضروا حركتنا تاخذوا 20 دينار معناها. من اي واحد ينجم يجي ياخذ، اي واحد ينجم يجي ياخذ. 20 دينار ولا تو ولا غدوه ولا مرة اخرى. إيه في اجتماع اخر كي تجي تمشي معنا مركب تاخذ 20. الله يبارك. سيري سيري يرحم والديك. الشعب الكل فاش ماشي زعما. واي واحد ينجم يجي معاك تنجم تدبر له 20 دينار ياخذ 20 دينار. شكون هو اللي يمثل؟ محسن شكون؟ هم اللي مرقبهم اللي يعطوا. شكون هو اللي يعطي؟ مش تعرف محسن عبيدي؟ ابا هزني معاك محسن عبيدي. محسن عبيدي هو اللي يعطي 20 دينار. هما راهو كل مرة تاخذ من عند واحد مش اي معناها المشي هذه عطاها. شكون غادي يعطي؟ شكون غادي نمشي له معناها في حد نحضر اجتماع ولا حاجة؟ خينا راني انت وين تمشي تمشي معاك، انت خذ 20 على الراحة. هو قسمه ايش تنفك لك 20؟ لا ثم واحدة اسمها يرك تمشي حتى المقر هذه. شكون هذه؟ هاجر عمري هذه. نانو من عندها هي الحق. هي لو ما عادش يعطوه. معناها اللي يمشي من رقيب يعطوه 20 دينار. اي واحد، اي واحد يحضر اجتماع يعطوه 20 دينار.